فرح ريم سامي أخت المخرج محمد سامي بحضور رجال الفن والإعلام وبكاء العروسة مع والدها وشقيقها أهلا بكم في قناة منوعات بوتة لأخبار الفن والفنانين والمشاهير وأحدث الترندات على السوشيال ميديا يشرفني اشتراكك في القناة بس ما تنساش اللايك والكومنت الجميل تعلقت العروسة ريم سامي في حفل زفافها بفستان أسطوري رقيق وبسيط شبيه بفستان الأجانب وعليه توقيع زهير مراد وأيضا تقلقت مية عمر زوجة شقيقها محمد سامي في الفرح ورأسة العروسة الرأسة الأولى مع والدها وسط بكاء منها ومن والدها وزوج جريم سامي هو رجل الأعمال محمد المغازي وقد احتفلت من شهر بعقد القران ورأسة العروسة مع الفنان أحمد السقى وامراته مها الصغير بتشجع وتسقى فيهم لأنهم ولعوا الفرح على أغاني عمر دياب الذي تقلق في الفرح بحضور جميع الفنانين بجانب عمر دياب وهو يغني ودخلت الفرح الرقصة دينا التي أشعلت أجواء الفرح ولفتت الأنظار مية عمر برأسها مع العروسة وقامت العروسة بالغناء أثناء تجهزها مع الميكاب أرتست بفرحة عارمة على أنغام أغنية يا ليالي أعذر استعجالي دلغالي على الأمر نداني وقد بكى والد العروسة بكاء شديدا أثناء رأسه مع ابنته العروسة ريم سامي على أنغام أغنية بنت أبويا اللي لفتت أنظار الجميع بجمالها ورقة فستانها اللي كان حديث السوشيال ميديا ورواض مواقع التواصل الفرح كان في أكبر فنادق القاهرة عكس ما تردد عن إقامة الحفل في إحدى المدن السحلية من الفنانين اللي حضروا الفرح إلهام شهين نبيل عبيد روجينة أشرف زكي هنال زاهد مجد المصري يعني كل اللي حضروا ممن أخرج لهم محمد سامي أعمال فنية واشتغلوا معاه